الأخطار والمضاعفات المصاحبة لزراعة جهاز تنظيم ضربات القلب. معلومات موجهة للمريض للفائدة. زراعة جهاز تنظيم ضربات القلب عملية مهمة وشائعة وآمنة في أغلب الحالات، لكن كأي تدخل طبي عام يوجد هناك مجموعة من الأخطار والمضاعفات التي قد تصاحب وتنتج عن العملية. في الغالبية المطلقة من الحالات، الخطر الناتج عن عدم وضع الجهاز يتجاوز خطر هذه المضاعفات بمراحل ويسوغ الإتيان بهذه العملية. سوف نستعرض عددا من هذه المضاعفات المحتملة. أولاً، ألم موضعي مكان الجرح، ووجود كدمات أو ما يشبه الرضوض في منطقة زراعة الجهاز. في الأعم الأغلب الألم يكون محدوداً، وعادة استخدام الباراسيتامول بشكل منتظم يكون كافياً للتحكم بالألم. في بعض الأحيان يكون هناك حاجة لمسكنات أقوى. ثانياً، حصول نزيف موضعي حول الجهاز، خاصة في من يأخذون مسيلات للدم. في الأعم الأغلب النزيف محتوى في المكان ولا يحتاج تدخلا جراحيا، ويتم وضع ضمادات ضاغطة على منطقة الجهاز. الانتفاخ قد يأخذ بضعة أسابيع ليزول، وقد يتم إيقاف مسيلات الدم لفترة معينة، لكن هذا يكون بتوجيه الطبيب معتمدا على السبب المحتاج إليه لمسيلات الدم. احتمالية حصول هذا العارض هو 3%. ثالثا، حصول التهاب نتيجة لعدوى، قد تكون في الجرح أو الجيب الذي يوضع فيه الجهاز أو في الأسلاك الموصلة. عادة ما يعطى مضاد حيوي قبل العملية لتقليل نسبة حدوث ذلك. بعد العملية ينبغي الاعتناء جيدا بالجرح وتجنب لمسه مباشرة وعدم حكه لتقليل احتمالات الحصول لإصابة بعدوى في الجرح. احتمالية حصول هذا هو من 1 إلى 2%. رابعاً، انخلاع السلك الموصل من القلب أو تغير طفيف في مكانه بعد العملية. يتم عمل أشعة سينية وفحص للجهاز في آخر اليوم أو اليوم التالي، ثم يقام فحص للجهاز بعد أسبوعين للتأكد من بقاء السلك مكانه في القلب وبقاء فحوصاته الكهربائية بشكل مقبول لأداء الجهاز وظيفته. إذا حصل ذلك، قد يلزم إجراء العملية مجددا لإعادة تثبيته. يوصى بعدم رفع اليد فوق مستوى الكتف، رفع الأشياء الثقيلة، أو الانحناء على اليد بكامل الوزن لبضعة أسابيع يحددها فريقك المعالج. نسبة حصول ذلك هو 3 إلى 4%. لقرب الرئة من مكان الأوردة المستخدمة لإدخال الأسلاك، قد يحصل انثقاب للرئة ويدخل الهواء في التجويف بين الرئة وجدار الصدر ويؤدي إلى تقلص الرئة كما هو مبين في الرسم. هو في العادة ليس خطير. على حسب حجم التقلص للرئة قد يحتاج إلى وضع أنبوب لإخراج الهواء إذا كان كبيرا، وإذا كان محدودا فالجسم يمتص الهواء بنفسه بدون الحاجة إلى أنبوب، ومجرد المتابعة بأشعة سينية هو كاف. ينبغي عدم السفر بالطائرة لحين التأكد من اختفاء الهواء تماما وتمدد الرئة مرة أخرى. احتمالية حصول هذا العارض هو 2%.
سادساً، حصول اختلالات كهربائية تؤدي إلى سرعة القلب أو بطئه. هي ليست شائعة. الطبيب المجري للعملية عادة هو خبير في التعامل معها إذا اقتضت الحاجة. أغلبها يكون هناك لفترة قصيرة ولا يحتاج لتدخل كبير. سابعاً، وصول النبضات الكهربائية للحجاب الحاجز، وهو العضلة الواقعة تحت الرئة والمساعدة على التنفس، مما يؤدي لحدوث حازوقة أو ما يعرف بأبوفاق أو الإحساس بنبض في الصدر. هو غير شائع في المنظمات القلبية المعتادة ذات السلك الواحد أو السلكين. يقوم الطبيب عادة بالفحص خلال العملية وتركيب الجهاز ليتأكد من عدم حدوثه، لكن لكون العملية تجري في وضع الاستلقاء لا يستطيع الطبيب أن يتأكد من عدم حدوثه أثناء الجلوس أو القيام. احتمالية حدوث هذا العارض هو أقل من 1%. ثامناً، حصول جلطة دموية حادة مصاحبة لأعراض في أحد أوردة الذراع في جانب الجسم حيث تم تركيب الجهاز. هذا قد يسبب تورماً في الذراع المصابة، يتم علاجه بمسيل الدم لفترة محدودة بعد وضع الجهاز. احتمالية حصوله هو 1%. هناك مضاعفات أكثر ندرة نستعرضها. انثقاب الجدار القلبي ويؤدي إلى تجمع الدم حول القلب. حسباً لحجم الدم المتجمع حول القلب يتم معالجته. احتمالية حصول هذا العارض هو أقل من 1%. إذا كان التجمع للدم صغيراً وبدون أثر على القلب يتم المتابعة فقط بالأشعة فوق الصوتية. أما إذا كان له أثر على القلب أو حجمه متوسطاً إلى كبير قد يحتاج إلى السحب عن طريق وضع أنبوبة حول القلب بدون جراحة. في أحيان قليلة قد يحتاج إلى تدخل جراحي. عاشراً، إصابة أحد الأعصاب المتصلة بالذراع، وهو نادر جداً. سوف يتبع بالجزء الرابع لاحقاً. ترقبوا القناة. العناية بالجرح الناتج من عملية زراعة جهاز تنظيم ضربات القلب. نتمنى لكم موفور الصحة والعافية.